توديك المدرسه؟ لا، عندنا. زين، انت يوميا تطلع الصبح تجي هنا؟ اي، لا، مو كل يوميا. بس الجمعه؟ اي. الجمعه، لان اكو هنا هواية ناس بهذا المكان بالمتنبي. أي. شو تبيع؟ ابيع لو كلينكس. لا ما عندي اجدي. شو تسوي؟ اجدي. جدي؟ اي. زين، انت شو تقول يا احسن، جدي لو تبيع؟ ابيع. مو احسن؟ اي. عافيه. انا بس ما متعود ابيع علج، ابيع غرض. شو تبيع؟ يعني ابيع كل شيء. علج؟ لا. شو تبيع لعد؟ كل شيء، يعني نفس هذني كلينكس. زين، انت من تبيع تطلع فلوس اكثر لو من جدي تاخذ فلوس اكثر؟ اكثر. ياها الاحسن، من جدي لو من تبيع؟ لما نبيع. من تبيع تصير سبع وتاخذ هاي الشغله تبيعها وتربح بيها، هاي احسن ما تمد ايدك ويعطوك الناس. زين، هنا العالم يشوفوك يحجون وياك، يقولوا لك مثلا انت ليش مو بالمدرسه؟ وليش يعني مثلا تبيع هاي؟ المفروض انت بغير مكان هناك تروح المدرسه، تقعد يا ماما يا بابا بالبيت، لو ما يقولوا لك هيك؟ لا، يقولوا لي. يقولوا لك هيك انت. نعم. زين، هسه انت هنا تبيع كلينكس. اكيد بسجل بالمدرسه، بس ما عندي جنسيه، بس بياض. بس بيان؟ اي. ليش ما مطلع لك جنسيه؟ امي قاعده تعامل بيهن بالمعامله، صار لي لها قد. يعني تعاني بالمعامله؟ اي. بدأ يطلعوا لك جنسيه؟ هسه بحال الله يطلعوا لي واسجل. انت وين بيتكم؟ بالعلاوي. بالعلاوي. طبعا يعني هسه انت جنسيه ما عندك وتبيع هنا، وهم مرات انت شويه يعني تضوج تنقهر. كان عندنا راتب قبل. إيه؟ بس لما مات ابويا قالوا انقطع الراتب. الله يرحمه ابوك، شلون وين مات يعني؟ هنا لو من زمان مات؟ بالبيت. من زمان. من زمان. وقطعوا الراتب عليكم. اي. انت قلت لي شو اسمك؟ حسن. حسن، عندك همين اخوه يشتغلون؟ اي. بس انت همين سبع تشتغل. اي. وين تشتغل؟ باي مناطق بعد ببغداد؟ الجمعه تجي هنا المتنبي، باقي الايام وين تروح؟ هو بالمتنبي. وين بعد غير ايام عندك تروح؟ غير ما اروح بعيد. ريتي اروح للمعامل يعطوني. زين، هسه انت شو تسوي هنا؟ فكيت هذني الاكياس، حطيت الكلينكس بهذا الكيس الكبير، مو؟ وراح تروح وين؟ هسه اروح ابيعهن، اطلع له 10 20 أي. 30 واروح للبيت. وين تروح البيت؟ شو تسوي؟ اقعد، امي تسبحني، اتفرج تلفزيون وانام. وبعدين ثاني يوم شو تسوي؟ ها؟ ثاني يوم هم نفس الشيء؟ هم تطلع الصبح تاخذ كلينكس لو غير شغلات؟ غير شغلات. هم اكو احد يشوفك بالشارع يساعدك يقول لك مثلا تعال احنا نعطيك فلوس، احسن ما تبقى هنا في الشارع نروح نوديك المدرسه، لو ما يقولوا لك هيك؟ قولوا لي. ها؟ ما حد ما يجي عليك يقول لك يابا تعال هاك هاي هديه، هاي ملابس، هاي فلوس، ما حد ما ينطيك. لا، هناك ايش قد وزعوا هديات، بالعم هديه ما يعطيك. وين بأي مكان؟ هناك. وزعوا هدايا؟ شو وزعوا؟ بهذيك الدمعة، مو بهذيك الدمعة، ها بهذيك الدمعة. ذيك الجمعة. أي. شو وزعوا شنو؟ وزعوا هديات. ايوه، ما حد ما انطاك كل شيء؟ يعني احنا نريد نقرا رساله من خلال يعني هذا المكان الثقافي وبرنامج ونسه وقناتنا بغداد الفضائيه، انه هذا المكان يعني نشوف فيه هذا الطفل حسن دا يبيع كلينكس هنا، ويعني يروح على مود يودي الامه الفلوس والعيشه، وهاي حاله الطفل العراقي، وهذا يعني منظر الطفل العراقي يستحق يكون بهذا المنظر بهذا المكان. هو طفل ولكن نشوف احساسه وكلماته بمعنى انه رجل يهتم ويحترق قلبه ويقول لك انا اشتغل واحسن ما اقدي اشتغل وابيع واروح اودي امي الفلوس وبعدين امي تسبحني واباوع تلفزيون واباوع كرتون وراها ارجع نفس الشيء. بس احنا نتمنى انه هذا الطفل ما يكون هذا مكانه ولا يكون بهذا المنظر ابد. راح نقرا رساله ان شاء الله، راح نكون احنا وياك طبعا، احنا حنساعدك زين، راح نكون وياك ان شاء الله ونحاول نوصل صوتك ونشوف يعني نخليك في مكانه حلوه ونطلع لك الجنسيه، okay؟ Okay. بس انت ما يحبك هذا المنظر، يعني انت تشوف انه ما تحب هذا الشيء انه ولد يجدي هاي، واحد يشتغل احسن مو؟ أي. مو احسن؟